الحمد لله، بعد مده قررنا اننا اليوم غنلعبوا ماتش ان شاء الله. تنتسناو غير الدراري، غادي تشوفوا معنا هذا ال vlog هذا، وهو السي عبد الواحد. السلام عليكم خوت، جينا نضربوا واحد الماتش اليوم، لاعبين مع ابراهيم، لاعبين مع السي ياسين الحلاق ديالنا. الله يحفظك. تحياتي لكم، مرحبا بكم. راه مرة ديروا sport شويه، فهمتي؟ بنادم يجري شوية ويبقى يشد شوية اللياقة البدنية ديالو. تحياتي الزوين. وهنايا جرينا شوية ودرنا حركات تسخينيه، ودرنا انواع الحركات التسخينيه اللي تخلي العظم ديالنا شوية سخون. وهاد الحركات هادو كيفيدوا اي واحد دار حركات قبل ما يبدا الماتش، حيت الا بديتي الماتش وما درتي لا حركات لا والو، يمكن تاكلها في عظامك. وهاد الحركة هادي غير جات في بالي ودرتها، ما عرفتش لاش ولاش كتليق، الله اعلم. ايوا واحد الصوتية احسن من تاع رونالدو. لاحظ، هادي فيها 3 مترو و 3 مترو، 3 متر. ودرنا بعض الاحتفالات، وهاد الاحتفالات كاين اللي عارفهم وكاين اللي ما عارفهمش، واللي عارفهم راه ناضي، واللي ما عارفهمش سمح لينا انت ماشي منا. وهنايا بدينا كندورو كرة دقة دقة، وخصها ما طيحش، واللي طيحها راه عيان. وهاد الهدف هذا كيهديه ليكم خويا رشيد اللي ماركيه في 90. تحدي مع الدراري اللي جابها في ال poteau. ابراهيم من الافضل المهاجمين اللي عندنا في الفريق، وضروري خصو يكون حاضر في الفريق حيت هو المهاجم راس الحربة. سي عبد الواحد من افضل خط وسط ومدافع عندنا في الفريق، وانا كنلعب في وسط ميدان ومهاجم، وفين ما حطيتيني كاين. شوف اخي ياسين 90. والسي رشيد من افضل الاجنحة عندنا في الفريق، ولا ما كانش راه ما كاين والو. سيري على poteau جا رشيد، ها هو اول واحد تيجي poteau، هو كان بغى يماركيها ولكن من الحظ ديالو جابها poteau. لا حنا كنا بغينا نديرو poteau. ولكن ماشي poteau محققه، poteau بقى تضرب وترجع عندك. دابا poteau، دابا بغيتي poteau دابا. والسي ابراهيم هداكم احسن poteau عنده، والله الا شافها. اول واحد كيجي poteau هو ابراهيم، حيد الاخر راه ما محسوب، خصو يرجع هنا، فهمتي؟ الكره خصها ترجعو بالرجوله. سموها اش بينا، كنا بغينا نصوروا لكم اللقطات اللي لعبنا واحد شوية نقول الصيق، ولكن ما كاينش اللي قدام التليفون ويصورنا. دابا لاعبين الماتش، شي وحدين يلاه جاو بيلعبوا معاهم ماتش، وبغيت نصوروا حق الله، ولكن ما كاينش اللي غيصورنا دابا، هذا هو المشكل، سمحوا لينا. المرة الجاية غنجيب سيبوره وغادي نديروا فيديو ان شاء الله.